يقول النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بهذا العود الهندي فإن فيه 7 أشفية. القسط الهندي هو الكنز اللي لازم يكون في كل بيت، لأنه يرفع المناعة ويقوي حركة الدورة الدموية، ومليان مضادات أكسدة، يخفف ألم المفاصل والصداع بشكل كبير. تلاقونها كبسولات عند قطاف الطبيعة، أروع متجر تعاملت معاهم الفترة الأخيرة. اطلبوها الآن من متجرهم وبتلاقون عندهم التلبينة النبوية اللي كثير يسألوني عنها. ادخلوا على متجر قطاف الطبيعة، شوفوا الموجود عندهم، والله يحفظكم يا رب.